السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم راح ندير معكم هذه الحلوة، حلوة الطبقات، حلوة يعني قديمة وتجي هايلة يا البنات، هاي ليك سهلة. تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر، نديروها مع بعضنا كالعادة، نقولوا بسم الله على بركة الله. الحلوة ديالنا معانا كيلة تاع سكر، كيلة تاع بيض، كيلة تاع زيت، كمية تاع كاكاو، la vanille، قرصة تاع ملح، زوج paquets تاع خميره، معنا فرينه وشوكولا للطلي. هادو هما المكونات الحلوة تاعنا. نبداو نقولوا بسم الله، نجيبو récipient هكذا ونبداو نحطوا البيض ديالنا. كيلة تاع بيض، كيلة تاع سكر، la vanille والملح. نخلط البيض والسكر تاعي حتى يتبدل اللون تاعهم ويولي خليط ابيض وكثيف. باش ما نديرش عليكم الحس وما يجيش الفيديو طويل، نضرب بال batteur، نضربهم مليح مليح، نعاود نرجع لكم. Voilà، شوفوا الخليط تاعي كيفاش ولا. دوكا نبدا نضيف الزيت تاعي بالتدريج هكا، نضيف بالعقل ونخلط هكا، بسم الله. ندير كيلة تاع فرينه، بسم الله. هكا، ونضيف زوج paquets تاع خميره تاع الحلويات، والكيس الثاني هكا. نخلط. هكا، نخلط جيدا هكا. واش ندير دوك؟ راح نحي شوية من الخليط هذا، بسم الله. C'est bon، هذه هكا نحطها بجيه. راح نكمل نلم الخليط تاعي هذا في الفرينة حتى وين تطم لي العجينة. نقعد نضيف الفرينة هكا، نسبقوا بالعجينه البيضاء الساع هكا، نخلط حتى وين تحصل هكا، نخلط ونقعد نضيف الفرينة حتى وين تتحصل على عجينه طرية. هاي ديك العجينة تاعنا تحصلوا على عجينه طرية وما تتلصقش هكا. نحطوها بجيه ونجيبوا هذيك الكمية اللي نحيناها مقبل هكذا. واش نزيدوا لها هذه؟ راح نجيبوا كمية تاع كاكاو، بسم الله. حوالي هنا اي عندي زوج مغارف كبار ونص، راح ندير زوج مغارف الساعة هكا. نخلط. بسم الله. نطم العجينة تاعي ونعاود نرجع لكم. Voilà، هاي العجينة تاعنا. هنا العجينة تاعنا البنات قسمتها الى 5 اجزاء. نجيب العجينة ديالي ونحلها على حسب هذا المربع اللي عندي، بسم الله. نحاول نعطيها الشكل تاع الورق تاعنا، ونجيب العجينة تاعي هكا. هذه الطبقة الاولى، نحاول نتقبها كامل. مليح هكذا باش ما تنتفخش هكذا. هذه العجينة الاولى. voilà، شوفوا وحده بوحده. هنا راني درت طبقه بيضاء، طبقه تاع كاكاو، طبقه بيضاء، نزيد طبقه تاع كاكاو كيما راكم تشوفوا خياتي هكا باش تجيكم العملية سهلة. نثقبوها بالفرشيطه دائما، كل مرة نثقبوه بالفرشيطه. في هذا الاثناء لازم ال four تاعكم يكون شاعل على الاقل 10 دقائق مسبقا. هكا نحاول نحط العجينة تاعي على حسب المربع تاع السنيوه ديالي. هاي voilà. نزيد نجيب الفرشيطه ونثقب كل مرة، كل ما نحط عجينه نثقب، وهكذا نديها لل four حتى وين تطيب. في الكوشة تقعد واحد 35 دقيقة تكمل ونرجع لكم. voilà نحاول نمشيها بال pinceau. بسم الله، ال pinceau يعاونني. شوفوا البنات ال pinceau كيفاش يعاون. هكا نمشي كامل. voilà في الاخير هذه هي الحلوة تاعنا تاع نهار اليوم، حلوة الطبقات. voilà خياتي، شوفوا هاي ليك. voilà كالعادة ما تنسونيش، خليوا لي j'aime، ديروا لي commentaire، والى الملتقى باذن الله تعالى، والسلام عليكم ورحمة الله.